الله وبركاته. كيف حالك؟ أنت تعرف لغة الأردية والله. ما شاء الله شماني هكذا إن شاء الله قرأ جيد ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله شيخ شعباني. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر والنجم والشجر يسجدان والسماء بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس جب تک وقف نہ ہو شور نہ کرے وقف کا پتہ چلے
والسماء ما شاء الله ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والسماء ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان
حلوة ما شاء الله. سن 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 إن شاء الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والخضب فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب ما شاء الله فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
حاجة ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. نعرہ تکبیر، عظمت قرآن، بیٹھے ماشاء اللہ، بیٹھے بھائی تشریف رکھے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یا شیخ عیدی، فیا ایوہ القاری بہی متمسکا مجل اللہ فی کل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس انوار من التاج والحلى. فما ظنكم من نجل عند جزائه اولئك اهل الله وصفوة الملا اولو البر والاحسان والصبر والتقى حلاهم بهاجا القران مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وبيع نفسك الدنيا بانفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا ائمه كما كتبت جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. فمنهم بذور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا. ما شاء الله، بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك. ما شاء الله يا أهل القرآن، يا نور القرآن، أهلا وسهلا مرحبا بكم كلهم ضيوفنا الكرام. ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا الله. لا
ولله الحمد لا الله ما شاء الله احسن احسن اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم لا صدق الله العظيم. یہ تشریف رکھیں دعا کے بغیر نہ جائیں اتنی اپنے